Lisa va il conavo, il conavo. Dove il conavo? O conavo dove? Il amo di Ramadan con la cuola. محمد رمضان كان بقى بياكلها. انا ايه هشام انا يا ماشي عشان ايه عشان كده قلت انا وش الحزه دي موت وش الزينة ده اوت اشتغلك بس الواحد هيفضل كده كتير مش هيتطور ابدا هفضل عايش في السطح بكره هشتري شقه ايه ده بقى مش مشتري شقه ايه الجمدان ده يا جدعان دي كنافه الله الواحد يوم ما يفطر حاجة حلوة كده أكيد بتاعت الواد بليا وحياة أمك يا بليا أي حاجة تسيبها هنا أكلها غالية رخيصة أكلها يا بليا ولو تشقلب مش هديك خلينا عشان تحرق دمه طالع وايش ده انا لازم ده انا كنت متاكد ان عليك يا وربنا نكتب عني اللي انا اتسرقت في حته الكرافه